بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. قبل أن نبدأ في الدرس جاءني الأخ بنسخة أخرى من هذا الكتاب، كتاب متن ثلاثة الأصول، وفيها العبارة التي أشرنا إليها: ما يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه الثلاث مسائل والعمل بهن. تعلم هذه الثلاث مسائل والعمل بهن. أما النسخة التي عندكم أو وزعت عليكم فيها تعلم ثلاث هذه المسائل، لكن أقول لو كانت تعلم هذه المسائل الثلاث لكان أحسن. يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث، يكون أفضل. على كل فقط طلبنا أن نشير إلى اختلاف الطبعات. نستأنف درسنا وسنبدأه بحول الله تعالى وقوته من قول المؤلف رحمه الله: فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ هذا سؤال. السؤال هو أنفع في التعليم، لأن التعليم ينبغي أن يحرص فيه المعلم على تنبيه المخاطب، لأن التعليم هو تنبيه النفس، تنبيه الإنسان لكي ينتبه أكثر. هذا هو التعليم. والتعلم هو تنبه النفس. أن تكون أنت متعلما ينبغي أن تحرص على أن تكون منتبها، أن تحرص على أن تكون نفسك منتبهة، أي تجاهد نفسك على أن تنبه نفسك وتشعرها بأنه يجب عليها أن تتنبه لما يلقى عليها. هذا دورك أنت أيها المتعلم. دور التعليم هو عملية المعلم. ينبغي أن يحرص على كل شيء من شأنه أن ينبه المخاطب، ومن هذه الأمور التي تنبه المخاطب والمتلقي والمستمع إلقاء السؤال، لأنه عندما تلقي السؤال الكل سيحرص، لأن في حظ النفس. كل الناس يريد أن يظهر أنه يعرف، فيتسابق الناس إلى الجواب، وليس في ذلك ما يشير. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يلقي الأسئلة. تعرفون حديث النخلة، شجرة تشبه المسلم، وما جاب أحد، وكان عبد الله بن عمر عنده الجواب ولكنه استحيا لوجود كبار الصحابة ومنهم أبوه، وأجابه النبي صلى الله عليه وسلم على أنها النخلة، ولكن عبد الله بن عمر قال فيما بعد ذلك لأبيه، فقال: لو قلتها لكان عندي شيء عظيم، أو كما قال عمر رضي الله تعالى عنه. قالوا: منع عن الحياء. فعلى كل الشاهد عندنا أن طريقة الشيخ في هذا الأسلوب: فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، هذا أسلوب لتنبيه المخاطب، هو أسلوب فإذا أنتم كلكم الآن تنتظرون الجواب: ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان تعلمها؟ تنتظرون الجواب. فإذا كنتم تنتظرون الجواب فهذا مفيد في أنكم
ستتلهفون على هذه المعلومة، فعندما تحصلون عليها تستقر في أذهانكم، وهو شيء جميل بالنسبة لطريقة التعليم. فإذا قيل كما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، أولا ما هي الأصول؟ الأصول جمع أصل، والأصل هو ما يبنى عليه غيره. تقول أصل الشجرة، أصل البناء، أصل هذه القاعدة، أصل هذا الشيء. الأصول يكون في الأمور الحسية والأمور المعنوية، يكون في العلوم، عندنا أصول الفقه، عندنا قواعد الفقه، والأصل قد يطلق عليه القاعدة، والقاعدة قد يطلق عليها أصل. أصل الإنسان، أصل الحيوان، أصل دائما الأصول هي ما يبنى عليها غيرها. عندنا حتى في الفقه عندنا فروع، عندنا أصول، عندنا الفروع الفقهية وعندنا الأصول، وهكذا. فإذا هو يشير إلى الأصول، أي إلى الأساسيات، الأمور التي يبنى عليها الدين، الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها. فقل، هنا سيأتيك بالجواب، فقل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. إذن هذه هي الأصول الثلاثة. معرفة العبد ربه، هذا الأصل الأول. معرفة العبد دينه، الأصل الثاني. معرفة العبد نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، هذا الأصل الثالث. وبقية الكتاب كلها مبنية على هذه الجمل الثلاث. وهذا أيضا شيء جميل بالنسبة للتعليم، تعرف أصول الكتاب ثم تشرحه، فكل ما تبقى فيه يشرح لك هذه الجمل الثلاث. كل ما تبقى من هذا الكتاب سيشرح لك معرفة العبد ربه، ما معنى هذا؟ كيف يعرف العبد ربه؟ وكيف يعرف دينه؟ وكيف يعرف محمد صلى الله عليه وسلم؟ هذه الأصول الثلاثة كأنه يشير فيها إلى أسئلة القبر. تعرفون من الذي يسأل في القبر؟ الملائكة. كم ملك؟ ملكان. ما اسمهما؟ منكر ونكير. جيد. منكر ونكير يأتيان في أحسن صورة ولا في أقبح صورة؟ أحسن صورة حسب حال العبد. إن كانت أعماله حسنة جاءه الملكان في صورة حسنة، وإن كانت أعماله قبيحة جاءه الملكان في صورة قبيحة. يأتيان إليه، هو ميت ولا حي؟ ميت. طيب كيف يتكلم؟ يسألانه فيجيب، تعود إليه روحه. إذن الروح خرجت منه، ولكن لها علاقة به، ليس فقط عندما يأتي منكر ونكير، هي تأتي في أحوال إذا سلمت عليه ترجع الروح ويرد عليك السلام، ولكن رجوعها غير معقول عندنا. نحن نؤمن بالخبر، ولكن حقيقة رجوعها هي لا تشبه ما يكون عليه الإنسان في هذه الدنيا، لأن علاقة الروح بالجسد علاقات، أنواع من الحياة عند الإنسان. كاين حياة عالم الذر، عندما خلق الله تعالى آدم أخرج من ظهره كل نفس منفوسة، وأخرجهم مثل الذر صغار النمل، مخلوقات صغيرة، وأقرهم وطلب منهم الجواب عن سؤال: ألست بربكم؟ قالوا بلى. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعد. فهذا نوع من علاقة هذه أرواح. هذه أرواح، هو لم يخرجنا هناك أجساد، وإنما هي أرواح. ثم عندما خلق بدأ يتخلق الجنين في بطن أمه، يأتي الوقت الذي يأتي فيه الملك ليقول ربي رزقه عمله أجله شقي أو سعيد. تأتي الروح وتدخل في الجسد. عندما تدخل الروح في الجسد، هذه هي العلاقة التي تبدأ مع الجسد. والجسد لا قيمة له بدون روح، حتى إنه قبل أن تأتي الروح العلماء الفقهاء يقولوا إذا سقط الجنين قبل أن تدخل فيه الروح لا يصلى عليه، لا يغسل، لا قطعة لحم وخلاص. لكن إذا جاء بعد 4 أشهر فإنه يغسل ويكفن ويدفن ويصلى عليه. فالروح هي التي تجعل للإنسان القيمة. قد تخرج هذه الروح والإنسان في بطن أمه، دخلت وخرجت والإنسان ما رأى الدنيا. وقد تخرج بعد خروجه للدنيا بدقائق، وقد يعيش شهر، شهرين، سنة، سنتين، 20، 30، 70، 100. لكنه هناك علاقة الروح بالجسد في البطن تختلف الروح فيها عن ما قبلها وعن ما بعدها. فإذا عاش الجنين هذا في بطن أمه 9 أشهر أو أقل أو أكثر ثم يخرج، فعندما يخرج إلى الدنيا، إلى عالم أوسع، فضاء أوسع، كأنه يقال لو تمكن أن نخاطب الجنين في بطن أمه ونقول له إنك ستخرج إلى عالم فسيح، لما كان يصدق، لأن الإنسان هكذا شأنه، لا يؤمن إلا بما يرى ولا إلا إذا كان مؤمنا وآمنا بالغيبيات. الإنسان عدو ما جهل هكذا. فيعيش الإنسان في هذه الدنيا كما تعيشون أنتم. أشرح لكم كيف تعيشون. علاقة الروح بالجسد بالنسبة إليكم مجهولة، ولكن يكفي أن تعلموا أن الروح من أمر الله، شأنها شأن عجيب وغريب. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. مهما تكلم الفلاسفة علماء وكذا لم يستطيعوا أن يحددوا ماهية الروح، حقيقة الروح. كل كلام كلام، لأن الروح من عالم الغيب، فلا هي تلمس ولا هي تحس ولا هي ترى، لكنها موصوفة، تدخل تخرج تصعد تنزل. ولكن كيف هي صفتها، حقيقتها، ماهيتها، ما تعرف، الله أعلم. لكنها مخلوق وصف بالصعود، بالنزول، بالخروج، بالدخول، بالموت، بالحياة، إلى آخره. فإذا هي الإنسان يعيش في هذه الدنيا بهذه الروح. فإذا خرجت الروح من الجسد ماذا يقع لهذا الجسد؟ تصبح لا قيمة له. اللهم من جانب الاحترام والآداب الإسلامية أننا نغسله، نكفنه، ندفنه، بمعنى نتخلص من هذه الجثة. ليش نتخلص منها؟ ولو بقيت بين أظهرنا لأنثنت، فنتخلص منها وندفنها في التراب. والروح التي جاءت ودخلت أين ذهبت؟ لها رحلة أخرى. هو أخذناه إلى القبر وهي صعدت أو نزلت، لأن إذا كانت نفس طاهرة وزكية تقية ومؤمنة تمشي إلى الجنة، وإن كانت غير ذلك تمشي إلى النار. والروح وصفات، وهناك أخبار على أنها أرواح المؤمن تسرح في الجنة حواصل الطير، طير الخضر وتعلق في طيور الجنة، في أشجار الجنة. ولكنها وهي تعيش هناك كلما حدث
أمر يستدعي أن يتكلم فيه هذا الجسد جاءت، لا تستطيع أن تصفها أنت السرعة التي تأتي بها أو كم المدة التي تجلس فيها أو كيف العلاقة، هذا شيء غيبه عند الله. المهم أنها ترجع إليه ويجيب كما ترجع إليه هنا في سؤال منكر ونكير. وبعد ذلك تبقى هكذا هذه العلاقة إلى أن يبعث الناس يوم القيامة فينبت الناس من أجسادهم، والجسد هذا هو في القبر قد يندثر وينمحي تماما، لا يبقى منه إلا عظم. ما اسمه ذاك الشيء الذي لا يبلى؟ عجب الذنب. هذا عجب الذنب يعني مخلوق صغير في مؤخر الظرف في العصعص، ولكنه لا يمكن أن يحرق ولا أن يندثر ولا أن يضاق ولا لا يؤثر في شيء، ومنه ينبت الإنسان يوم القيامة كما تنبت حبة البقر في السيل. ثم تأتي الأرواح وتجتمع مع الأجساد ويبعث الناس ويذهبون إلى الموقف إلى آخره. وهناك أيضا حياة أخرى. إذن عندنا حياة عالم الذر، عندنا حياة في بطن الأم، عندنا حياة في الدنيا، عندنا حياة في البرزخ، عندنا حياة في الآخرة. هنا في مسألة القبر، ونحن نؤمن بعذاب القبر ونعيمه، وإن أنكره من أنكره من المعتزلة وغيرهم ومن بعض المحدثين الذين لا صلة لهم بالشرع ولا بالحديث، لأن هناك ناس يزعمون أنهم ليسوا معتزلة وليسوا شيعة وليسوا كذلك، ولكنهم يعتقدون عقائد المعتزلة وعقائد الشيعة في إنكار بعض الحقائق وبعض الأمور التي نؤمن بها. ينكرون عذاب القبر، ينكرون الدجال، ينكرون الشفاعة، ينكرون أمور كثيرة ثابتة وبعضها متواتر وهم ينكرونها. وهذا شأن كل إنسان ابتعد عن النصوص، نصوص القرآن ونصوص السنة، لأن الإنسان هو يكون مؤمنا ويكون مرتاحا في تدينه بقدر ما تمسك بالنصوص القرآنية والنبوية عن فهمه. فيأتيه منكر ونكير فيسألانه هذه الأسئلة الثلاث التي بنى عليها الشيخ رسالته هذه: من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ المؤمن الذي كان يعرف هذه الأجوبة أو هذه الأسئلة ويعمل بها، لابد من العمل. لو افترضنا أن شخصا حفظ هذه الأسئلة وحفظ الجواب ولكنه ما كان يصلي ولا يعبد الله ولا يوحده، قال أنا إذا كنتم تقولون بأن هناك أسئلة ستكون في القبر سأحفظها وعندما يأتيني أجيب، لن يثبت عليه، لأن الله تعالى يقول: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. في الحياة الدنيا يثبته على قول لا إله إلا الله، شهادة أن لا إله إلا الله يحتمل له بها، وفي الآخرة أي في القبر يثبته في هذا الجواب فيجيب: ربي الله، دين الإسلام، نبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأما الكافر فيقول سمعت الناس يقولون كذا وكذا فلا ينفع. إذن لا ينفع الإنسان أن يحفظ هذه الأسئلة وأجوبتها ليحتفظ بها حتى يجيب منكر ونكير. فالمسألة ليست أقوال وليست محفوظات، المسألة أعمال. فإذا الشيخ رحمه الله عندما قال الأصول الثلاثة تذكرنا هذه الأصول أيضا في الأصول الثلاثة التي بعث بها جميع الأنبياء والرسل. هناك أصول ثلاثة بعث بها جميع الأنبياء والرسل، وهي معرفة الله، معرفة الطريق الموصل إلى الله، معرفة ما للناس بعد الوصول إلى الله. وهذه أشار إليها الإمام ابن تيمية رحمه الله.
الأصول الثلاثة التي بعثت بها جميع الرسل: واحد، معرفة الله. فإذا عرف العبد ربه سيحتاج إلى معرفة الطريق الموصل إلى الله. ومعرفة الله كما سيأتي، الله يعرف بأسمائه وصفاته وأفعاله إلى آخره. لكن هل أنت قد عرفته؟ كيف تصل إليه؟ هي الطريق الموصل إليه المتمثل في الشرائع. لأن الأنبياء كلهم جاءوا بشرائع. هذه الشرائع تعني الطريق الموصل إلى الله. عندما تعمل بالإسلام أنت تسلك طريقا. هذا الطريق يعني أن توحد الله، أن تعبده، أن تصلي، أن تزكي، أن تصوم، أن إلى آخره. الشريعة الموجودة في القرآن والسنة تعمل بها، وهذا يعني أنك تسلك الطريق الموصل إلى الله. ها أنت قد وصلت إلى الله عز وجل من خلال هذا الطريق الذي يعني الإسلام في هذه الأمة وفي الأمم السابقة، حسب ما جاء في التوراة، حسب ما جاء في الإنجيل، حسب ما جاء في الزبور، حسب ما جاء في صحف إبراهيم وموسى وإلى آخره. الكتب التي نزلت عن الأنبياء السابقين هي تعني تعريف الناس بالطريق الموصل إلى الله عز وجل. طيب، هل نحن قد وصلنا إلى الله؟ نحن في حاجة إلى معرفة ما للعبد بعد الوصول إلى الله، وهو الأصل الثالث. ما بعد الموت؟ القبر، ماذا فيه؟ نعيمه، عذابه، كيف الحياة فيه، البعث، النشور، الجزاء، الموقف، الصراط، الميزان، الحشر، إلى الحوض، الكوثر، الجنة، النار. هذه الأمور هي الأصل الأخير الذي جاءت به الأنبياء. إذا الأنبياء كلهم لا يخرجون عن هذه الأصول الثلاثة: معرفة الله، معرفة الطريق الموصل إلى الله، معرفة ما للعبد بعد الوصول إليه. وهذه الأمور كلها لا تعرف بالعقل، لأن الله تعالى أخبرنا كيف نتعرف إليه من خلال آياته ومن خلال مخلوقاته. والطريق الموصل إليه مبنية على الوحي، لأن الطريق الموصل إليه مبنية على محبوباته وعلى ما يحبه ويرضاه. من الذي يستطيع أن يقول لك هذا شيء يحبه وهذا شيء يبغضه؟ ليس هناك أي جهة تخبرك بهذا الخبر إلا الوحي. ومن هنا أغلق الباب على التشريع. لا أحد له الحق في التشريع ولا أن يشرع هذه السنة أو تلك، وإنما ليس لنا إلا اتباع الأخبار، القرآن والسنة. وأما الأصل الأخير فهو أكثر حصرا على النصوص. لا يمكن لجهة من الجهات أن تخبرك بما في القبر ولا ما بعد القبر ولا في الحشر ولا بالصراط ولا بالميزان ولا شيء عن الجنة ولا شيء عن النار. لن يستطيع أي مفكر ولا أي مخلوق أن يخبرك بهذه الأمور، لأن هذه أمور غيبية، ونحن نؤمن بالأخبار الواردة فيها ولا نصفها إلا بالقدر الذي وصفتها به الأخبار. قال الله قال رسول الله: لا نتحدث عن الجنة من عقولنا، لا نتحدث عن النار من عقولنا، لا نتحدث عن القبر وما فيه من النعيم والعذاب من عقولنا، ليس فيه إلا الأخبار. هذه هي الأصول الثلاثة التي جاءت بها الأنبياء والرسل. الأصول التي يشير إليها الشيخ هنا وهي معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم، بناها على سؤال منكر ونكير. إذا قيل لك سؤال آخر، لأن السؤال الأول ما هي الأصول الثلاثة بينها: معرفة الله، معرفة النبي، معرفة دين الإسلام. السؤال الثاني: إذا قيل لك من ربك، هذا فرع عن السؤال الأول. من الأصل الأول معرفة العبد ربه،
إذا قيل لك من ربك ما هو الجواب؟ الجواب ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه وهو معبودي ليس لي معبود سواه. والدليل قوله تعالى الحمد لله رب العالمين. وكل ما سوى الله عالم وأنا واحد من ذلك العالم. إذن الجواب عن هذا السؤال الثاني وهو إذا قيل لك من ربك فقل ربي الله. عندما تقول ربي الله هو لا يعني أن تقول ربي الله بلسانك وفهمك وينتهي الموضوع. عندما تقول ربي الله لابد أن تعتقد أنه هو الذي خلقك وأنه خلقك لشيء معين وأنه يجب عليك أن تطيعه وأنه يجب عليك أن تعظمه وأنه يجب عليك أن تستشعر مراقبته وعلمه وسمعه وأنه يراك وأنه فعندما تقول ربي الله لابد أن ترضى به ربا. والرضا به ربا لا يعني أنك تعترف بأنه الخالق الرازق إلى آخره. الرضا به ربا أن ترضى بحكمه وشرعه أن تقبله. فلا يمكن أن ترضى به ربا وعندما يقول لك توضأ تقول لا أنا هذا لا يلائمني وهذا لا يصلح لي. لا يمكن أن ترضى به ربا وأنت لا تصلي وأنت لا تزكي وأنت لا تصوم وأنت لا تحج. لا يمكن أن ترضى به ربا وأنت ترتكب المحرمات. فهذيك رضيت بالله ربا كما في أذكار الصباح والمساء. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وحتى هذا الدعاء يمكن أن يكون ملمحا وإشارة إلى أن الشخص يقصد هذا. فكما أن هذه الأمور الثلاثة موجودة في سؤال المنكر والنكير فهي موجودة في أذكار الصباح والمساء. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ولماذا تكرارها كل صباح وكل مساء؟ لتذكر نفسك. انتبه لا تنسى إنك رضيت بالله ربا إنك رضيت بالإسلام دينا إنك رضيت بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. فسل نفسك فهل رضيت وقبلت ما جاءك من الله؟ فهل رضيت وقبلت وعملت بما جاءك به رسول الله؟ فهل رضيت وعملت وقبلت وأحببت نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأطعته وعملت بما جاءك به من سنة؟ نرجع دائما إلى أن مسألة الأقوال وحدها لا تكفي. فإذا سمعتم أن الإنسان يردد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم فلا ينبغي أن نفهم من هذا أن هذا مجرد عن الجانب العملي. لا أنت فقط تذكر نفسك بأنك رضيت بهذه الأمور وأنك تعهدت وأعطيت العهد بأنك راض بالله ربا فرضا بما جاءك. بمعنى راض بالله ربا راض به متصرفا في شؤونك وأحوالك فتقبل الأوامر التي تأتيه منك لتطلب منك القيام بعبادة معينة وترضى بما يصيبك به من أقدار ومصائب ومشاكل في حياتك فتعبد الله تعالى في السراء والضراء ولا تكن مثل أولئك الذين قال الله تعالى عنهم ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. فإذا أنت عندما ترضى به ربا ترضى بحكمه القدري والشرعي ولا تأخذ من الدين ما يوافق هواك وترد ما لا يوافق هواك. فأنت في الأصل عبد مسلم مستسلم وليس لك إلا القبول وليس لك حق الرفض وإنما أنت عبد مستسلم. والعبد من التعبيد. العبودية هي الخضوع التام لله تعالى. ألا تقول لما
لما يا ربي أمرتني بالصلاة؟ لا تقل هذا، ليس من شأنك هذا. لا تقل يا ربي لما ضاع مني هذا المال، أو لماذا أمرض، أو لماذا أصاب بكذا أو بكذا. ليس من شأنك هذا. الله تعالى يقول لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أنت تسأل لما لم تفعل، لما لم تطبق شرع الله، لما لم تحب الله، لما لم تصلي، لما لم تترك كذا، لما كذا. ولكن الله لا يسأل لماذا شرع الصلاة، لماذا شرع الزكاة، لماذا أصاب فلان، لماذا انتصر فلان، لماذا انهزم فلان. هذا شيء خاص بالله تعالى. فإذا عندما تقول ربي الله أي بمعنى أنك رضيت بالله ربا. ربي الله من باب التعريف به من هو الله. الله هو الذي رباني وربى جميع العالمين. لم يربك أنت وحدك، وإنما ربى جميع العالمين. رباهم بماذا؟ بنعمه، تفضل عليهم وأكرمهم. هذه التربية تعني أنواع من التربية. هناك تربية خلقية وتربية خلقية، تربية إيمانية. فالتربية الخلقية هو أنه أنشأك شيئا فشيئا. كنت نطفتان، علقتان، مضغتان، مخلقتان وغير مخلقتين، عظمان، أنشئت خلقا آخر، جاءت الروح، وأنت تكبر شيئا فشيئا. رباك في بطن أمك، كيف كنت تأكل، كيف كنت تشرب، كيف كنت تتنفس. أنت الآن لو أرجعت إلى وضعية في كبطن أمك لمت اختناقا، ولكن هناك كنت تعيش. وعندما أخرجت إلى الدنيا رباك أيضا، هداك إلى أن ترضع من ثدي أمك، وهدى جميع المخلوقات إلى الوسيلة التي يعيشون بها. فالحيوانات تذهب إلى ثدي أمهاتهم لترضع، والطيور بمجرد أن تخرج من البيضة تفتح فاها وتنتظر ما يلقى فيها. من الذي جعلها تفتح الفم؟ من؟ ليس إلا الله، هو الذي هداها وجعلها هكذا. وهكذا لو درسنا حياة الحيوانات، كيف تعيش، كيف تأكل، كيف تشرب، كيف تنشأ شيئا فشيئا، شيء إذا تأملته دلك على الله سبحانه وتعالى. فإذا هذه التربية الخلقية والتربية الخلقية جعلك مؤدبا، عليك سمت، عليك وقار، مؤدبا في كلامك، في تصرفك، في جلوسك، في سفرك، في حضرك، في معاملاتك مع أبنائك، مع أهلك، مع ذويك، مع جيرانك، مع البعيد، مع القريب. هذه الآداب وهذه الأخلاق من الذي رباك عليها؟ ليس إلا الله. هناك تربية يجبل عليها المرء، يخلق عليها، وهناك تربية تكتسب. والله تعالى قال فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فإذا هذه عندما تقول رباني وربى جميع العالمين، لا بد أن نستحضر هذه الأنواع من التربيات، سواء الخلقية أو الخلقية. التنشئة شيئا فشيئا لجميع المخلوقات، وهداهم إلى ما يصلح شأنهم، وأبعد عنه، هداهم إلى الابتعاد عما يضرهم، وهكذا. رباني وربى جميع العالمين بنعمه، يعني بفضله سبحانه وتعالى وكرمه. أنت أصلا لم يستشر معك الله هل تخلق أم لا تخلق. ليس عندك شيء تدفعه. عندما كنت نطفة، عندما كنت مضغة، عندما كنت جنينا، عندما كنت صغيرا، عال في كل أمورك على والديك. وقد جعل الله تعالى رحمة وشفقة في قلب أمك وفي أبيك يعطفان عليك حتى تربيت. لو لم تكن هذه الرحمة وهذه الشفقة
عند الوالدين، من الذي سيرحمك ويشفق عليك؟ ليس هناك جهة. من الذي جعل الرحمة والشفقة في قلب الوالدين؟ هذه كلها من أنواع التربية. وهكذا نتأمل كثيرا في هذا المجال، فإن الأمر فيه يطول. إذن الله هو الذي، الله ربي هو الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه، وهو معبودي. لماذا معبودي؟ ليس هناك جهة أخرى تستحق أن تعبد. هل يمكن أن تجد جهة أخرى أنعمت عليك بهذه النعم حتى تعبدها؟ من الذي خلقك؟ من الذي رزقك؟ من الذي رباك؟ من الذي نشأك؟ من الذي سخر لك هذا الكون؟ سخر لك الأرض، سخر لك البحار، سخر لك الأنهار، سخر لك الشمس، سخر لك القمر، سخر لك كل ما خلق الله في هذه الدنيا مسخر لهذا الإنسان. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر. فإذا هذا هو الذي يستحق أن يعبد. لذلك أنت تقول فهو معبودي. معبودك أي تتوجه إليه بعبادتك، بأفعالك، بأقوالك، بتصرفاتك. كل ما قلته تتوجه به إلى الله عز وجل، فهو معبودك الوحيد. ولذلك قال ليس لي معبود سواه، ليس لي معبود سواه. فهو هناك أنه يبين لك لماذا أنت تعبد الله. تعبده لأنه رباك وربى جميع العالمين، وهو الوحيد الذي يستحق العبادة. والدليل قوله تعالى الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين وأخواتها كثير. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، الحمد لله الذي جعل الظلمات والنور، الحمد لله فاطر السماوات والأرض، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. يعني يبين كثير من الآيات، تبين العلة والسبب الذي أنت تعبد الله تعالى من أجله. تحمده لأنه رب العالمين، تحمده لأنه خلق السماوات والأرض، تحمده لأنه أنزل الكتاب، تحمده لأنه جعل الظلمات والنور، تحمده لأنه ولن تجد أحدا غير الله خلق الظلمات أو خلق النور أو خلق السماوات أو خلق الأرض أو رب العالمين لن تجد. فمن أجل هذا أنت تعبد من خلق هذه الأرض، لأنه الوحيد الذي يستحق العبادة، ويستحقها كما يقال عن جدارة، لأنه هو الوحيد. صحت هذا التعبير. فأنت تعبده لأنه يستحق أن يعبد. ولن تجد في الكون جهة أخرى قدمت للإنسانية هذه النعم، هذه المخلوقات. فلذلك الذي يعبد غير الله لماذا يعبد؟ أنت عندما تعبد الشجر أو الحجر أو تعبد الكوكب أو تعبد الشمس أو تعبد نبيا مرسلا أو تعبد الشيطان أو تعبد الهوى أو تعبد، لماذا تعبده؟ من الذي قدمه لك؟ هذا الدرهم الذي أنت تعبده وتموت من أجله وتقاتل من أجله الله الذي ساقه إليك. فلماذا تركت الفاعل الحقيقي الذي هو الله ساق إليك هذا الدرهم وتعبد درهم؟ لماذا تعبد حجرا وشجرا؟ ما الذي قدمه هذا؟ ما دور هذه المخلوقات في صنع الكون، في خلق الكون؟ وهي كلها مخلوقة ومحدثة. انظر إلى الملائكة الذين عبدوا في زعم بعض الناس، وإلى الأنبياء الذين عبدوا في زعم بعض الناس أو حقيقة بعض الناس، وإلى الأشجار وإلى الأحجار وإلى القبور. كل المعبودات هي محدثة، والكون كان قبلها. فلماذا تعبد مخلوقات ويترك الخالق الذي خلق هذه الأشياء كلها؟ من هنا نعلم أن الناس في حاجة إلى توعية، إلى توجيه وإلى إرشاد.
في هذا الباب. أمر يسير وأمر بسيط. يعني الجهل يعمل أعمالا قبيحة بالناس. تجد الإنسان كما يقول عن نفسه متحضر ويلبس لباس أنيق وما شاء الله ونظيف في بعض البلدان ويحمل صنما على كتفه. ما هذا؟ ويحترمه ويجله ويقدره ويعادي من عاداه، وآخر يعبد بقرة ويحترمه ويعظمه وعنده البقرة هو أعظم شيء عنده في هذا. ماذا فعلت لك هذه البقرة؟ هي خلقت بالأمس وكانت في لحظة من اللحظات تحتاج إلى وستموت. كيف تعبد إلها سيموت؟ وذلك قال الله تعالى وتوكل على الحي الذي لا يموت. شوف القرآن، وتوكل على الحي الذي لا يموت. هذه الآية وحدها كافية في التوحيد. هات لنا حي لا يموت، أين سنجده؟ هل يوجد حي لا يموت؟ ليس إلا الله، فليس لك إلا أن تعبد الله وحده لا شريك له، وتوكل على الحي الذي لا يموت. وانتهى كلام. هات نبي جهة تتصف بهذه الصفة واعبدها، لن تجدها، فليس إلا الله، فلا إله إلا الله وحده لا شريك له. فإذا عندما يقول والدليل الحمد لله رب العالمين، لأنه رباني ورب العالمين، وهو رب العالمين، وهو خالقها ورازقها، وهو الذي أوجدها من العدم، وهو كل شيء. والعالمين جمع عالم، وما أكثر العوالم. في بعض أخبار بغض النظر صحيحة ولا ما صحيحة أنه أكثر من 4000 عالم، ولكن نحن نقول الأمر يكون أكثر من ذلك. العوالم التي نعرفها كم هي؟ شوفوا العوالم التي أشرنا إليها: عالم الذر، عالم الأرحام، عالم الدنيا، عالم البرزخ، عالم الآخرة، ثم من نوع آخر عالم الملائكة، عالم الجن، عالم بني آدم، عالم الحيوانات، عالم الطيور، عالم البحار، عالم الفلك، عالم الكواكب، عالم الأرض، داخل الأرض كم من المخلوقات، عالم النمل، عالم النحل، عالم كذا. المخلوقات هي عوالم وأمم لا يحصيها إلا من خلقها. ومهما تعلمنا وعرفنا واطلعنا ووصلنا إلى عوالم، فإن ما وصلنا إليه لا يساوي شيئا أمام الواقع وأمام هذا الكون. فإذا وكل ما سوى الله عالم. هكذا تقول الحمد لله رب العالمين، كل ما سوى الله عالم، وأنا تخاطب نفسك وأنا واحد من ذلك العالم، وعليه فالله ربي. الحمد لله رب العالمين، كل ما سوى الله عالم، وأنا واحد من ذلك العالم، فربي هو الله الذي هو رب العالمين، لأني أنا لا أخرج عن ذلك العالم. بعد ذلك يقول الشيخ رحمه الله: فإذا قيل لك بما عرفت ربك، الجواب: فقل بآياته ومخلوقاته. ثم سيبين ما هي هذه الآيات أو بعض هذه الآيات. الآية معناها العلامة، البرهان. الله سبحانه وتعالى قال: إن الشمس والقمر
آيتان من آيات الله عز وجل. ما معنى آية؟ علامتان من العلامات الدالة على وجود الله تعالى. وكلما تعلمنا العلوم المتعلقة بالشمس أو القمر أو الكواكب بصفة عامة كلما عرفنا ما معنى أنهما آيتان من آيات الله عز وجل. لأن نحن الآن عندنا فهم سطحي، لكن لو عرفنا كنه الشمس وحقيقة الشمس وما تشتمل عليه الشمس وبعد الشمس عنا وبعدها عن القمر ومنافع الشمس وقضايا عن الشمس وقضايا عن القمر لعرفنا ما معنى آيتان من آيات الله. فالمهم أن الآية بمعنى العلامة. فالله تعالى يعرف بالآيات، أي الآيات التي نصبها، أي العلامات التي نصبها دليلا على وجوده. ولذلك في كثير من الآيات إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما معنى أولي الألباب؟ العقول الذين يفكرون في هذه الآيات، وإلا فكثير من الناس يمرون عن الآيات وهم عنها معرضون. وكأي من آيات في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون، لا يتأمل، لا يفكر، يعطل فكره وعقله فلا يستفيد حتى من نعمة العقل. فالآيات التي هي العلامات، وعندنا الآيات آيتان أو صنفان، آيات كونية وآيات شرعية. فالآيات الكونية هي المخلوقات التي خلقها الله سبحانه وتعالى، عظيمها كبيرها وصغيرها وحقيرها وإلى آخره. والآيات الشرعية هي الآيات القرآنية، آيات القرآنية. وكذلك قال ومخلوقاته، المخلوقات لا بد أن يعني نسيح في المخلوقات، يعني نفكر في جميع المخلوقات التي نعرفها ونتأملها ونتأمل حياتها وعيشها وعلاقتها بأبناء جنسها، وإذاك سندرك عظمة الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى المؤلف رحمه الله قال إذا قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته، ثم قال ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. ومن مخلوقاته السماوات السبع والأرضون السبع ومن فيهن. لكن عندما يقول من آياته الليل والنهار والشمس والقمر، الليل والنهار مخلوقات، الشمس والنهار مخلوقات، ثم قال ومن مخلوقاته. فهذا فقط نوع من البيان أو نوع من عطف الخاص على العام أو شيء من هذا. ومن مخلوقاته السماوات السبع. هو وإن قال ومن مخلوقاته السماوات السبع والأرض السبع، فالسماوات والأرض هما أيضا من آيات الله، أي من العلامات الدالة على وجود الله تعالى لمن تأمل فيهن ومن فيهن وما بينهما. لأن للسماوات سكان وللأراضين سكان وما بينهما سكان. والدليل هذا قول الله تعالى ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. بعض الناس ينبهرون بنفع بعض المخلوقات فيعبدونها من دون الله. الله تعالى يقول لنا لا تنبهر بهذه المخلوقات، لا تسجد لها، واسجد لمن خلقها، ابحث عن من خلقها، هي لم تخلق نفسها.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر فكيف نسجد إلى شجر وحجر؟ ما هو النفع الذي ينفعك بهذا الحجر الصغير؟ إذا نهيت عن أن تسجد للشمس التي بها هذه الحياة التي نعيش عليها، والقمر الذي نفعه لا ينكره أحد، فكيف تسجد لمخلوق لا ينفعك ولا يضرك بشيء؟ ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. وقوله تعالى إن ربكم الله، هذه مثل الحمد لله رب العالمين. إن ربكم الله، الذي إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلقه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. هذا هو الله. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض. هاتوا رب العالمين بجهة خلقت السماوات والأرض نتخذها إله، لكن لا وجود له، ليس إلا الله. كلما بحثت ستجد أن الله هو الذي خلق السماوات والأرض. وكما أشرنا آنفا لم يدعي أحد على الإطلاق أنه خلق السماوات والأرض، وحتى الربوبية لم ينكرها أحد، والذين أنكروها عنادا وجحودا واستخفافا بأقوامهم. لا تظن أن فرعون عندما قال أنا ربكم الأعلى كان صادقا، هو يعرف من قرارة نفسه أنه كذاب. عندما قال ما علمت لكم من إله غيري لم يكن صادقا، وإنما كما قال الله تعالى وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا ثم هم كما قال الله تعالى فاستخف قومه فأطاعوا، يعني تعامل مع قومه بنوع من السخرية والحقارة والاستهزاء والتخويف والرعب والتشديد والقتل والتنكيل حتى أطاعوه، فأصبح بعضهم يصدق بأنه هو الإله وبعضهم خوفا فقط. ولكن الذي يهمنا أنه لم يدعي أحد أنه خلق السماوات والأرض، فلذلك يبقى أن الله هو الذي خلق السماوات والأرض. وذكرنا الأيام التي خلقت في 6 أيام. هو قادر إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون وانتهى أمره، أن يقول الشيء كن فيكون. ولكنه أراد أن يبين للبشرية سنة التدرج وسنة فعل الأسباب وما إلى ذلك. خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، على وارتفع فوق المخلوقات، لأن العرش هو سقف المخلوقات، والعرش هو أعظم وأكبر مخلوق على الإطلاق. ولذلك وصف في كثير من الآيات القرآنية رب العرش العظيم. رب العرش العظيم، فالعرش عظيم. ولذلك في بعض الأحاديث أن السماوات السبع والأراضين السبع بالنسبة إلى الكرسي كحلقات ملقاة في فلاة. 7 الحلقات، 7 أسورة أو خواتم أو دراهم كفي بعض الروايات ملقاة في صحراء في فلاة. فانسوا حجم هذه الحلقات أو هذه الدراهم التي في الفلاة، ماذا تساوي؟ لا شيء. هذه هي السماوات والأرض. السماوات والأرض، هذه الأرض نتصورها نستحضرها فقط الصورة التي نعرفها من خلال ما وصلنا من علم حديث حجم هذه الأرض الكروية، ونستحضر 7 أراضين و7 سماوات. هذه الضخامة التي عقولنا لا تستطيع الآن
تحديد حجم السماوات. ومع ذلك كل هذه المخلوقات بالنسبة لمخلوق واحد وهو الكرسي كسبع دراهم ملقاة في حجم. لا شيء. أنت الآن لو ألقيت فقط 7 دراهم في هذا المكان الذي نجلس، ترى 7 دراهم كم تمثل بالنسبة لهذه المساحة كلها؟ لا شيء. فما بالك إذا ألقيتها في صحراء ونسبت إليها؟ ثم هذا الكرسي الذي عرفتم هذه السعة وهذا الحجم وهذا الكبر الذي يعني يمثل هذا التمثيل، هذا الكرسي نسبته إلى العرش كنسبة هذه الأراضين والسماوات إلى الكرسي. إذن عقولنا تفكر في ماذا؟ ماذا عندنا؟ أي علم عندنا؟ ما هي هذه العلوم التي عندنا؟ توصلنا إلى ماذا؟ إذا كان أعظم مخلوق لم تصل إليه العقول، عقول البشرية مما توصلت إليه الآن من علوم وتطور وسباحة في الفضاء وكذا، سرعة الضوء وسرعة الصوت وسرعة كذا، أين يوجد أعظم مخلوق على الإطلاق؟ من الذي يستطيع أن يقول موجود في المكان الفلاني؟ هو خارج هذا الإطار وهذا الكون الذي تعلمه البشرية. كل هذا الحجم الذي تعرفونه هو لا شيء بالنسبة للكرسي الذي لا تعرفون عنه إلا من خلال الأخبار النبوية والقرآنية. وكل ما تعرفونه من بناء هذا الكون هو أيضا لا شيء بالنسبة لمخلوق واحد وهو العرش العظيم. وهل تظنون أنه لا يوجد إلا العرش العظيم؟ هذا مخلوق من المخلوقات، والله تعالى فوقه، استوى فوقه. كيف استوى؟ لا يستطيع أحد أن يجيب. لماذا لا يجيب؟ ولماذا أصلا لا يصح السؤال هنا؟ تعرفون جواب الإمام مالك عندما سئل كيف استوى؟ قال الاستواء معلوم، يعني في اللغة العربية راه معروف. احنا قلنا استوى بمعنى على وارتفع. استواء معلوم، والكيف مجهول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة. إذا الاستواء معلوم والكيف مجهول، وهذه قاعدة نجريها على كل الأخبار الغيبية. عندما تخبر بأن الجنة موجودة أو النار موجودة فإنك تؤمن بوجودها وتؤمن بالصفات التي وصفت لك ولا تزيد عليها. ويكفي أن الله تعالى أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. لا يمكن أن تقيس عليها أو أن تتوصل إليها بعقلك أو بفكرك أو بما تراه أو بما تسمع. هو فوق ما رأيت وفوق ما سمعت وفوق ما تفكر فيه. فلا تعلم نفس ما أخفي له من قرة عين. حتى الخيرات التي هيئت لك وتنتظر أنت لا تعلم عنها شيئا إلا الأسماء. فعندما يأتي هذا السائل ويقول كيف استوى، هذا فضول، هذا تنطع. كيف تسألني عن شيء يستحيل علي أن أعرفه؟ ما عندي عليه خبر، لأن الله غيب وصفاته غيب، وما أخبر عنه غيب، فلا أعلم منها إلا بقدر ما أخبرت به في القرآن والسنة. أخبرني الله بأنه استوى على العرش، آمنت بأنه استوى على العرش، ولكنه لم يخبرني عن كيفية استوائه. فكيف أتحدثه؟ كيف أدخل
في هذا الباب. فليس لي إلا أن أؤمن بأنه استوى وأقف عند هذا الحد، لا أتدخل في الكيفية. وهكذا جميع صفات الله سبحانه وتعالى. عندما يخبر الله تعالى على أنه ينزل ربنا إلى السماء الدنيا، أو أن له يدا أو أصابع أو قدم أو وجه أو يعني يغضب أو يرحم أو يسخط أو يحب أو يتعجب، نؤمن. الله أخبرنا بهذه الأمور في القرآن والسنة، نؤمن بها. وليس من حق أحد أن يأتي ليفسرها أو يؤولها هروبا حسب زعمه من التشبيه. التشبيه هذا في مخه فقط، لأنه أخضع عالم الغيب إلى مخيلات عقله. هذا قياس لا حقيقة له، قياس خطأ. ومن هنا دخل على بعض الناس ما شوش عليهم أذهانهم، ولو أنهم تمسكوا بالنصوص ووقفوا عندها لسلموا. لماذا تدخلوا في ملاهي؟ والرسول صلى الله عليه وسلم قال من حسن إسلام المرء تركه ملاهي. من الذي كلفك بأن تفسر الاستواء؟ وهل الله تعالى قال لك تعلم كيف استوى؟ تعلم كيف هي يده ولا كيف ينزل ولا كيف؟ أخبرك أنه ينزل نزولا يليق بمقامه وجلاله وعظمته وكبريائه، استواء يليق بجلاله وعظمته وكبريائه. كيف؟ الله أعلم. كيف؟ استواء معلوم، كيف مجهول. الإيمان به واجب، بمعنى لا يحق لك أن تنكر استواءه لأنك لم تفهمه. إذا لم تفهم انتهي فكرك. ثم اعلم، هل أذن لك بالتفكير في هذا الميدان حتى تقول فهمت أو لم تفهم؟ فهمت أو لم تفهم، لن تفهمه لا أنت ولا غيرك. حتى الرسول صلى الله عليه وسلم لا يفهم كيف استوى. فلماذا أنت تدخل وتريد أن تتجاوز علم الأنبياء والمرسلين؟ من الذي كلفك بذلك؟ قف عند حدك، لأن عالم الغيب هكذا هو مبني على الأخبار، لا تتكلم فيه إلا بقدر ما عندك من الأخبار. عندك شيء من القرآن والسنة تكلم، ما عندك شيء اسكت. رحم الله عبدا قال فغنم وسكت فسلم. فإذا السؤال عنه بدعة أيضا، لأنه سؤال لن تجد له جوابا عند أحد من الناس. وما كان الصحابة يخوضون في مثل هذا، ما كانوا يسألون كيف استوى الله، كيف ينزل، كيف كذا. الرسول صلى الله عليه وسلم خاطبهم بهذا، لأنهم كانوا يعظمون الله عز وجل ويعرفون أنه سبحانه وتعالى على كل شيء قدير، وأنه الفاعل المختار، وأنه يصف نفسه بما شاء وكيف شاء، وأن الرسول صلى الله عليه وسلم يصفه بما شاء، لأن الرسول لا ينطق عن الهوى وإنما هو وحي يوحى. وكانوا يسلمون لأنهم يعلمون أن الله سبحانه وتعالى عظيم فصفاته تليق بمقامه، وانتهى الكلام. وما كانوا يتخيلون أنه يأتيهم لا إذا قلنا نزول سنشبهه بالمخلوق. سبحان الله. وهل في وسط المخلوقات هل كل ما اتفق اسمان يعني أن هذا هو هذا؟ في الآذان شوف، عندنا أذن الإنسان وأذن الفأر وأذن الفيل وأذن الجمل وأذن الديك. وهل الآذان هي؟ هل أذن الفيل هي أذن الفأر في الحجم وفي الصفة وفي الكيفية؟ فهل إذا قلنا للفيل أذن نقول بأن أذن الفيل مثل أذن كذا؟ في المخلوقات. بالخالق العظيم الذي لا يصل إلى كنهه الواصفون، مهما وصفت ومهما تخيلت لا يمكن أن تصل إلى شيء إلا بالقدر الذي عندك من الأخبار.
فأنت عندما تصف الله لا تصفه إلا بما وصف به نفسه، ولا حق لك أن تزيد، وكل ما يخطر ببالك فربنا مخالف لذلك. فإذا ننتبه إلى هذا الأمر ونقول بأنه استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعظمته، والعرش هو أعظم المخلوقات وأكبرها. ولذلك في الحديث حديث جويرية عندما تركها تسبح وخرج ورجع إليها بعد طلوع الشمس أو بعد اشتداد الضحى: هل ما زلت على ما تركتك عليه؟ قالت: نعم. قال: إني قلت بعدك 4 كلمات 3 مرات هي أفضل مما قلته منذ الصباح. ما هي هذه الكلمات؟ سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. هذا تسبيح، هذا من العلم الذي ينبغي للإنسان أن يعلمه، لأن التقرب إلى الله تعالى بالعلم أفضل من التقرب إلى الله تعالى بعلم قليل، لأن العلم يدلك على الأمور العظيمة عند الله عز وجل. فإذا تقربت إلى الله بأمر عظيم أسرعت في الوصول إليه وتقربت إليه بطريق مختصرة. فانظروا، جويرية تعبد الله وتتقرب إليه بأذكار كثيرة. الرسول صلى الله عليه وسلم علمها ذكرا يختصر لها ما تفعله في مدة 2 ساعات تقريبا. إذا قالت كلمات قليلة: سبحان الله وبحمده عدد خلقه، هل هناك من يعرف عدد المخلوقات؟ لا أحد. فإذا كأنك تسبح الله تعالى بعدد لا يعلمه إلا الله. ورضا نفسه، أي إني أسبحك يا ربي حتى ترضى. ومن الذي يعرف متى يرضى الله عز وجل؟ فكأنك مستعد لكي تسبح الله تعالى حتى يرضى، وإن كنت لا تقدر، لكن تبرهن وتدلل على أنك يا ربي لو استطعت أن أبقى أسبح حتى ترضى لفعلت، وإن كنت لا أستطيع ولا أعلم متى ترضى، ولكن عندي الاستعداد. وهنا يصلح النية أبلغ من العمل، العمل الذي لا تقدر عليه ولكنك تنوي فعله. وزينة عرشه، زينة عرشه ونفس الوزن. لماذا جاء ذكر العرش هنا؟ لأنه أثقل وأعظم مخلوق، لذلك مثل به هنا، لأن هذا الحديث فيه الأشياء التي لا يحيط بها إلا الله. لا أحد يعلم مخلوقات الله، ولا أحد يعلم متى يرضى الله، ولا أحد يعلم زينة عرش الله أي وزنه ومداد كلماته. من الذي يحيط بكلمات الله؟ وهل كلمات الله محدودة أو محصورة؟ لا حد لها. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفذت كلمات الله. فكلمات الله لا حد لها. وإذا أنت تسبح الله تعالى تسبيحا لو استطعت أن يصل عدد هذا التسبيح بقدر كلمات الله لفعلت، ولكنك لا تستطيع، ولكنك تقول يا ربي إني مستعد أن أفعل هذا وإن كنت عاجزا، فالله تعالى يعطيك، لأن الله لا يكلف نفسا إلا وسعها. فإذا هذا هو العرش، يغشي من عظمة الله ومن آية الله أنه يغشي الليل النهار. يدخل هذا في هذا وهذا يغطي هذا، لأن ضوء النهار أو ظلمة الليل تغطي ضوء النهار، وهكذا هذا يغطي هذا ويغطي هذا. هذا من الأشياء، من التغطية، والذي إذا يغشى أي يغطي الضوء يطلبه حثيثا، هذا يتبع هذا وهذا يتبع، والشمس والقمر والنجوم مسخرات. كل هذه الشمس والقمر كلها مسخرات، وكل في فلك يسبحون، وكلها تسبح وكلها تسبح وكلها تجري، والشمس تجري لمستقر لها. وبعض الناس يقول لك الشمس ثابته والكواكب تجري، هما غير ما فهموش حقيقة بناء هذا الكون. هي حتى إذا قلنا الشمس ثابتة والمجموعة الشمسية تدور حولها، هذا شيء صحيح، ولكن هذه المجموعة كلها هي تجري. فهمنا؟ يعني هي الشمس ها هي
في مركز، والمجموعة الشمسية تدور حوله. وهم بعض الناس لا يعرفون إلا أن الشمس في مركز بمعنى ثابتة لا تجري، والقرآن يقول الشمس تجري لمستقر. والحقيقة أن الشمس بمجموعتها تسبح في الفضاء، لأن الفضاء ماشي غير الشمس ومجموعتها. بعض الناس يظنون أن الكون فيه غير الشمس والمجموعة الشمسية. لا، الفضاء فيه مجرات بالملايير والمجموعات بالملايير، ونحن لا نعلم شيئا من ذلك. ما تعلمنا وما وصلنا من علوم لا يساوي شيئا. يذكر من بين الفينة والأخرى يقول اكتشفوا كوكبا بعيد من الأرض بكذا مليار سنة ضوئية. وهل خلاص وصلوا إلى حد هذا الكون؟ الكون لا يعلم نهايته إلا الله. لأنك لو افترضت أنك عندك يعني آلة تجري يعني مليار في الثانية، مليار سنة ضوئية في الثانية، وبعدين ها أنت مشيت مليار سنة، خلاص هل المكان الذي وصلته تقول هذا حد الكون؟ لا يقول هذا إلا إنسان جاهل ينكر ما جهل. كلما لا يستطيع أحد أن يحيط بمخلوقات الله ولا بهذا الكون، فكيف أن يحيط بالله ولا يحيطون به علما؟ الأشياء التي خلقها الله لا يستطيع أحد سواء على مستوى الأفراد أو على مستوى الأمم والجماعات، لا تستطيع جهة من الجهات أن تحيط بملكوت الله أو بمخلوقات الله ومعلومات الله. فإذا عندما تسمعون الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر، لماذا له الخلق والأمر؟ هو الخالق الوحيد وهو الذي له الحق في أن يأمر وينهى. إذا خلقت العباد أمرهم، ولكنك أنت لم تخلقهم، فالذي خلقهم هو الذي له الحق وله التشريع وله أن يأمر وأن ينهى. وهكذا لو تحدثنا عن عظمة الله، ولذلك قال تبارك الله رب العالمين. دائما إذا وجدتم تبارك الله رب العالمين اقربوا ما قبلها أو ما بعدها. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي إن شاء جعل لك من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك تكاثر تعاظم تكاثر خيره وعظم وشأنه، فقط بيده الملك. هذه وحدها لو لم تزد هنا ولا هناك لكفتك. من الذي بيده الملك؟ من الذي يخفض ويرفع ويمرض ويحيي ويميت ويخلق وينشأ؟ من؟ هل هناك؟ ليس إلا الله. وهو بيده الملك وهو على كل شيء قدير. لا يمكن أن تجد شيئا يخرج عن قدرة الله ولا عن محيط الله، ولا أن يعزو عنه شيء ولا أن يمنع عنه شيء. على كل شيء بهذا الإطلاق الذي لا نهاية له، على كل شيء قدير. وهذه أي واحد أي مخلوق يتصف هذه الصفة. لو جئنا بالإنسان ملك الأرض، وبعدين ملك الأرض من محيطها إلى محيطها ببحارها وحيتانها وأشجارها ويعني كل شيء، ونملها وقردتها وخنازرها وكل شيء. وبعدين هل هو على كل شيء قادر؟ ملك الأرض. وهل يوجد إلا الأرض؟ أين الكواكب الأخرى؟ أين عالم حتى ندخلوا مع حتى الجن، يحكم حتى الجن، وهل خلاص انتهى القدر؟ وأين الأملاك؟ وأين العوالم الأخرى التي لا حصر لها؟ ملك واحد. يا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أذن لي أن أتحدث عن ملك من حملة العرش. لما أذن لي، لأن الرسول لا يتحدث من جيبه ومن كيسه. الله هو الذي يخبره عن بعض الأمور الغيبية، فالملك لا يستطيع أن يتحدث عنه النبي صلى الله عليه وسلم إلا بأمر من الله. فعندما أذن له عن ملك من حملة العرش قال وإذا ما بين شحمة أذنه إلى كتفه مسيرة 500 عام، وفي رواية 700 عام. طيب هذه المسافة التي من هنا إلى هنا 700 عام. طيب من الأذن إلى نهاية الرأس كم؟ ومن الكتف إلى القدمين كم؟ وهذا ملك واحد. أين هذا الفضاء الذي يعيش فيه هذا الملك؟
ثم اضربه في 8 ملك من حملة العرش ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. هذه الأملاك نتائج. إذا كان ملك واحد بهذا الحجم وبهذا الضخامة. لذلك نحن جهلنا مركب، نجهل ولا ندري عن أنفسنا أننا نجهل، فلا تغتروا ببعض من يقول إنه عالم أو محيط أو خبير كذا. لن تجد أحدا أحاط بتخصصه الدقيق ولو درس فقط عن النملة وهي الحجم الصغير وتخصص مليار سنة لن يحيط بعلوم النمل. نملة واحدة لا يستطيع أن يحيط بعلومها، لأنه مهما وصل إلى المعلومات سيكتشف ما استطاع أن يصل إليه، ولكن هل يستطيع أن يقول هذا هو الموجود؟ لا يستطيع. فلذلك لابد أن نعلم ما معنى تبارك الله رب العالمين. ماشي قضية غير احنا عرفنا المسألة الفلانية والمسألة الفلانية، وهنا ينبغي أن نتواضع. كلما تواضعنا كان ذلك. رحم الله عبدا عرف قدره، سواء عن الأمة ولا الأفراد ولا الخبراء ولا خبير في كذا ولا خبير في كذا. الخبير هو الله، أما الأمور الأخرى كلها نسبية، العالم الفلاني ولا الخبير الفلاني ولا المتخصص الفلاني مهما وصل فهو وإن قدسه الناس يحترمون الناس. العالم نعم لا بأس، ولكن أن يظن هو من نفسه أو يظن الآخرون أنهم وصلوا إلى شيء كذا فهذا من الخطأ الفادح. قال والرب هو المعبود لأنه هو الذي يستحق العبادة، والدليل قول الله تعالى يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. هذا من مقتضيات العبادة. لماذا؟ من مقتضيات الربوبية العبادة. لماذا اعبدوا ربكم؟ لأنه الذي خلقكم. عيب ألا تعبد من خلقك، عيب ألا تعترف بالنعم التي أنعم بها عليك ربك، وخاصة نعمة الإيجاد. هو الذي أوجدك، لم يوجدك غيره، أوجدك وهداك. وإن كانت نعمة العلماء يتحدثون عن التفاضل بين نعمة الإيجاد ونعمة الهداية. الله أنعم عليك بالإيجاد أي خلقك، وأنعم عليك بالهداية أن هداك إلى الخير إلى الإسلام، فأيهما أعظم؟ لا شك أن نعمة الهداية أعظم، لأنك قد توجد في هذه الحياة وتعيش وتموت على غير الإسلام، فما قيمة وجودك؟ لكن أن تهتدي هذه هي النعمة العظمى. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. مقتضيات لماذا تعبد الله؟ لأنه خلقك، الذي خلقكم، خلقك أنت وغيرك، خلقكم والذين من قبلكم. اهتدوا الناس اللي سبقوك في هذه الحياة هم الله الذي خلقهم، الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، رجاء أن تتقون. لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا، هذه أفعال الله التي تدل عليه وتدل على وجوده، وهي التي نعرف بها ربنا. هذه أفعال الله. جعل لكم الأرض فراشا بساطا تعيشون عليها، مهادا سخرها لكم. من أنت؟ أنت مخلوق وهي مخلوقة، لماذا أنت تمشي عليها وهي لا تمشي عليها؟ احمد الله. نتوقف لسماع الأذان، وللحديث بقية إن شاء الله بعد في درس قادم التي تحديده إن شاء الله. صلى الله وسلم وبارك على نبينا